انا من حقي ارد كأنا من اهل الكويت، من حقي ارد وافد من الجنسيه العربيه. انا ما حبيت اذكر اسم الجنسيه، طبعا هذا شيء فردي ما يمس دولته، بس شيء فردي. شاف الكوارث المائيه داخل الفروانيه وقاعد يصور، يقول ما بقى الا الخيط ونقط له، نقط الماء نصيد سمك، ويضحكون يستهزئون. وفوق هذا يقول لك كويت العز، يستهزئ. والناس امس غضبت بالسالفه هذه. فانا اقول لك الكويت العز قصبا على الماء يرضى، كويت العز تاج على راس الماء يرضى، كويت عزت العالم كله، كويت عزت المجاعه، كويت عزت الفقراء، دول انهارت كويت عزتها وبنتها، كويت علمت اجيال، بنت جامعات، بنت كثير الى اخره. بس لكن اقول لك ان كرمت الكريمه ملكته، وان كرمت اللئيمه تمرده. الكويت لو مو العز ما يت انت بدولته وتعيش فيها وعزتها.